سامي وانت بتفتحها. بسم الله الرحمن الرحيم. شربيني انت بتهرج. ليه؟ لحمة راس. هو ده عيب؟ ممبار. انحرف. موسيقى ايه؟ انا خلاص. انا اعملها موسيقى بقى من المزيكا اللي هي بتاعت ممبار. فش وطحال. كرشة بالحمص. اجمل حاجة عملتها لك. عايز ايه تاني؟ ايه ده كل ده؟ يا دوبك في الساعة بتاعتك. في الساعة بتاعتي اعمل لحمة راس وممبار وفشة وطحال وكرشة بالحمص؟ انت بتهرج صح؟ ان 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 اتفضلي افتحي يا باشا. اوبننج. اوبننج ايه؟ يس. لا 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 يا جماله يا جماله. خش عليا والنبي يا باشا. ايوه انت بتهرج. هرج؟ هرج مين؟ شوف بقى لما تضحك لك. لا النبي اللي خلاها تبتسم. بص والله ما اتقدرش. قول له يا الحق يا حدث العمده. الحق يا حدث العمده. المعزه بتضحك. قول له خليها تضحك وتنبسط. وهي طبعا محروقه وطالعه 200 قلم. النهارده مش هتضحك. ايه رايك في الجمال ده؟ جمال ايه؟ خليك تضحك اهي. بص اسمايل. اسمايل انت جايب لي اسمايل. اتفاجئت. انت بتهرجه طبعا. بص ايه ده؟ الله الله. ايه الاسمايل؟ بس شيلوه من على الكاميرا. انت بتهرجه. ايه ده؟ كمل كمل. ودي ايه دي؟ يا فش في قلبي. ايوه انت اشمعنى انت كل المجموع بتاع حياتي ربنا. يا كرشتي. بصي هقول لك على حاجه قدام الساده المشاهدين. بص صلي على النبي. لو انت مش هتقدري تطلعي الحلقه اعتذري وقولي على البتاع الحمراء انت لابساها دي وانا اخش اكمل. هلبسها مكانك. لو مش هتقدري تكملي اعتذري. انا عايز اقول حاجه. قولي. ده فشه ومنبار. فشه و وفشه. فشه. دي فشه؟ يهوي. ده استنى انت. ده كرشه كرشه كرشه. دي كرشه. ده ها ما تغشش. ارشاد من هنا. لا. فشه. امشي. ده الفشه. ده الطحال. عظمه. ده منبار. ايوه. ده ايه بقى ده؟ الحاج. الحاج ده مين ده؟ ابتسم.